لاعبو مولدية العاصمة الآن يحتفلون بلقب مئوي تأسيس النادي قبل الموعد وإهداء للأنصار، وهذه المرة من ملهى ليلي فخر العاصمة. أقصية من رابطة الأبطال، إقصاء من كأس الرابطة، ضياع الدوري، ويتجه نحو موسم صفري. لاعبي مولدية الجزائر في ملهى المرجاجو بعد خسارتهم ضد شباب قسنطينة. اللاعب بن ساحة علاطي بالخير ربيعي. زلزال في بيت مولدية الجزائر بعد تسريب صور اللاعبين يسهرون في ملهى ليلي بعد الإقصاء من المنافسة الإفريقية والهزيمة في البطولة المحلية. شاهد فيديو سهر لاعبي المولدية في ملهى ليلي.